Hello mes amours, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيت ندير لكم لي برودوي تيرميني شكون اللي مليح فيهم وشكون لي فلوب. نبداو بلي دو دورون هادوما. كاين تاع البيتي مارسيي امون دوس، كاين تاع دوف لا غام تاع غو فريش بالرمان، وكاين تاع ريكسونا. لو ميور سي هدايا تاع ريكسونا، يدير 38,000 فوالا. il est super bien. يشد روعة، خدمت به ديجا كي كنت ندير منه بزاف هايل. يخلي ريحة نظافة، ما تعرقوش، ما يخليش هذيك ريحته ما تدورش، ما توليش ريحة ماشي مليحة. دونك سي ان il est super. وشريته شحال من خطرة، ومازال نزيد حنشريه شحال من خطرة. دونك هاد لا غام elle est super فوالا. بوغ لي دو هادوما الحق كانت ماما هي اللي استعملتهم، عجبوها سورتو هذا تاع دوف، وتاع لو بيتي مارسيي تاني كشرت منه شحال من خطره. انا ما يعجبنيش، مي سا فو با دير كو ماشي مليح، باسكو ماما يعجبها. ابري لي بوزوان يسون ديفيرون. دونك انايا نحب واحد اللي يبقى دائما ويطول، هي نو جوغ يسوفي برك يشد لها هادوك السوايع تاع تروح عرضه ولا اي سا سوفي. باغ كونطخ انا لازمني مع الخدمه تاعي وفيها الجهد بزاف، دونك لازمني ان ديو اللي يشد بزاف، يشد لا جورني. اي هذاك تاع ريكسونا يشد روعه، دونك هذا مليح. مي انا قلت لكم تاع فريمون هادوك اون ماتيني ولا لا جورني كامل جو بونس با يشد مليح. فوالا كاين هذا تانيك le petit marseillais تاع l'huile essentielle de sauge مع l'amande douce. il est super bien. ماما تحبو، شراتو شحال من خطره، وكاع لا غام تاعهم مليحه، وانا وحده تعجبني لا غام تاعهم. فيها روايح بزاف هايلين. باغ كونطخ هذا لو بيتي مارسيي جو بريفير لو ميتر شغل فوق اللبسه باش يدير لي ريحه للبسه. مي باش نقول لكم يشد كيما الاخر نو، نحس بلي ريحته كيفاش نقولوا تتبدل دور مع الوقت. صافي بالك في لا جورني العشيه تعودوا تشموا فيه ريحه شغل دايره، ريحته بصح دايره ماشي هي الريحه. دوكو جو بريفير سولوي دو تاع ريكسونا، il est le meilleur فوالا. دوكاتيك نروحوا une autre catégorie mais c'est la même marque, c'est Sebamed. alors عندي un produit مليح اللي عجبني، et deux autres اللي ما شفتش فيهم كيفاش نقولوا فايده. alors نبداو بالاول. هدايا عباره على une موس، عباره على une موس هاي اللي كرغوه التنظيف المقاومه للبكتيريا. يجي بشيت هكذايا. عباره على une موس تنقي الوجه، مي جو نو فوا با ليوتيليتي تاعها، ما حسيتهاش تنقي وجهي. في لا بيريود اللي كنت نستعملها فيه كان فيه الحب، جوغ كنت نستنى منها او موان تنقي شويه والو. دونك سيت ان فلوب بور موا، وما نعاودش نشريه فوالا. كاين هدايا liquid and face body wash، سائل للوجه والجسم. كنت نغسل به صباح ربي، في ريحته مليحه شغل كي تصلوها تحسوا بلا فريشور هذيك. دوكو بيتيتر غير على جال هذا الشيء اللي كان يعجبني، مي سينا نقول لكم ينظف ويخلي الريحه مليحه وكامل نو جو نو فوا با سا. دونك ما ننصحكمش تشريوه. مي سينو ما على باليش، ما شفتش فيه عفسه اللي بزاف واو باش نعاود نشريه سي سا. باغ كونطخ هدايا سي لو غسول نسائي، سي ان جيل انتيم فوالا. كنت نغسل به وعجبني مليح. رماركيت خطراك جيتي شغل تهريت ودرت منه بزاف هايل. نقص لي من هذيك الحريق كان هايل. دونك هدايا اذا صبتو نعاود نزيد نشري منه باسكو بزاف هايل. النيتوا تري بيان، ريحته مليحه، تبقى ريحه النظافه، يرغون مليح. الي دو فوالا. دونك سي ان توب هدايا، نعاود نشريه.
نزيدو ننتقلو le prochain produit هو c'est une crème nourrissante, c'est une crème de douche تاع نيفيا بزاف هايله. جو لادور. دوكا تيك عندي بزاف كيما شفتو في لو اول اللي حطيته من قبل، عندي واحد زوج ولا ثلاثه تاع لي جل دوش يفغوشي، لازم حتى نكملهم باش نقدر نعاود نشري ان اوتر جل دوش. مي سينو هذا بزاف هايل اي جو فو لو ريكوموند. وقيلا شريتو كان برومو في كارفور 2000 دينار جو بون بلوتو 200 دينار 20,000 الله اعلم، وهايل. Le prochain produit, c'est un démaquillant Pure Bluet تاع حبشي زميلي تاع Yves Rocher. C'est un démaquillant كيفاش نقولوا بيفاز، فيه une partie liquide تاع كشغل الماء، والدوزيام كشغل الويل. دايوغ راهو يبان القطرات تاع كشغل زيت. هايل ستان ديماكيون بزاف هايل للعينين، ما يحرقش، ينحي تري بيان، ما كان له تحكوا عينيكم باش يتنحى. غير تحطوه فريمون، تحطوه وتخليوه شويه هكا واحد ميم با واحد 10 سكوند هكذايا، ينحي سوبر بيان للعينين. دونك هذا جو لو فاليد. شريتو شحال من خطا ومازال نزيد نعاود نشريه. بور لو بري تاعو جو بونس يدير 50,000 واقيلا، والله ما نكذب عليكم. عندي شحال ني شريتو، مي كوم عندي دوطخ ديماكيون بور لانستون مانيش حابه نعاود نشري. مي سينون اون فوا يخلصوا لي ديماكيون نعاود نجيب هذا تاع يف روشي. Le prochain article, c'est un dentifrice extra. يدير واقيلا 10,000. C'est un produit algérien. Je vous le recommande. بزاف هايل. باش تسناو منه يكون يعطيكم ليفي تاع بلانشيسور هدايا، بلانشور بلوتو باردون. ما شكيتش جوغ صح يبيض شويه سنان، مي ماشي هذيك يمد لكم الهوليوود سمايل هذوك السنين البيوضه بيوضه. جو بونس با. مي سينو هايل اي جو فو لو ريكوموند. يدير واحد 10,000 و يفي لو جوب. فوالا. Le prochain produit, ce sont deux produits تاع الضفار. عندنا هدايا تاع le top coat. C'est un vernis كيفاش نقولوا transparent تاع la marque Issima. C'est une marque algérienne. يدير واقيلا 5,000 ولا 6,000 في الحانوت. Et il est super. jamais ما شريت vernis transparent من غير هاد لا مارك، وعندي plusieurs منهم باسكو هايلين، ينشفوا بالخف، يدير لي في تاعو جوغ il est super هايل. انا وحده je le valide. Voilà. Le deuxième produit, c'est un produit من عند Essence. C'est un Express Dry Drop. Donc هدايا فيه كشغل اون بيبات هنايا. نستنى نشوفو. فوالا لا بيبات تاعو هادية، وتفرغوا لو برودوي قاعدة فيه قطرات. لا بيبات تحطوه فوق الفيرني كي يحب يطول ما ينشفش. انا ما نستعملوش في كاع لي فيرني، باغ كونطخ نستعملوه في لي فيرني اللي يكونوا كلير جينيرالمون، هما اللي ما ينشفوش بالخف. لازم نديرو بالك 2-3 كوش باش يبان. دوكو 2-3 كوش يولي الفيرني ما ينشفش بالخف. دونك نستعملو هذا وينشف روعه في بالك ميم با دقيقه يدكم كامل تكون نشفت، انفا ضفاركم كامل يكونوا نشفوا. فوالا. يدير وقيله 45,000 ولا تاع ايسونس. اي جو فو لو ريكوموند. اللي يديروا الفيرني بزاف غير استعملوه، باسكو ميم عنده هنايا الويل داموند يقول لك الموند اويل. الويل داموند لي الطراف تاع الضفار تاعكم يعودوا تاني كرطبين كشغل فيهم الزيت. فوالا دونك يرطبهم. جوني راشتي دايوغ دوك نديره لكم واقيلا في اول. بزاف هايل. جو فو لو ريكوموند. Le prochain produit, c'est un gel antibactérial معقم لليدين برائحة النسيم. ما il est nul d'ailleurs، ما كملتوش، ما عجبنيش. je ne vois pas الفايدة تاعو، je ne vois pas، ما عجبنيش. voilà c'est un flop.
لي دو برودوي الجايين هما لي كوتون ديسك تاع كوتيليس هايلين هاي كيفاش تجي فيهم 80 ويكونوا فيهم 80 تاع الكوتون ديسك وهايلين. هاد لا مارك شريوها وما تندموش، دير وقيله 10000 ولا 12000. هاد لو برودوي تاع لي لانجيت شريته وقيله 10000 ولا 12000 تانيك، مي نول ما تشريوهش، ماشي مليح، كارثه. مع الاول كتعجبني ريحته، كان بريحه سافون مارسي، مي من بعد الريحه تاعو تبدلت ولات نول، ما تشريوهش. فوالا دوكا تيك ننتقلوا للكوتي بوف ماكله. حابه نقول لكم على هاد لاتاي، سي يقولوا له احمد تي، تي او جاسمين، بزاف هايل بزاف هايل. اللي ما يحبوش لاتاي هذاك اللي ثقيل اللي عاقد اللي شغل ريحته قطعيتو، هدايا فوزالي لادوغي رايحين تحبوه باسكو فيه الياسمين. هذاك لو كوتي تاع الياسمين يخليكم فيه شويه لا فريشور، كي شغل فيه بنه هايله بزاف بنينه وماشي ثقيل، شغل انا كاريمون نشربو شغل تيزانه هدايا. فوالا لو دوزيام برودوي هو حين تضحكوا عليا، مي هاد الياغورت تاع ياغورت الاوراس بزاف هايل. سي ان بو تاع 350 غرام من عند هاديه من البنات الاوراس. جو بونس ماما قالت لي بلي هذه الملبنه تاع الدوله، والله اعلم. هايل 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 هايل، جو لادور. 350 غرام، دوك يقول لك واحد يكون فيه واحد قيس 5 بايت تاع ياغورت. سي ان فورما فاميليال، مي سينو موا جادور بنتو نحسها بليك ماشي كيما بنت الياغورت الاخرى بزاف بنين. فوالا سور سو حبيباتي، تهلاو لي في روحكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده. باي باي.